Tag لعائلتك، اكثر شخص يسوي تاكات لعائلته يفوز ويانا من مطعم ومسقوف ابو جنه. هاي السمكة القوزي، سمكة قوزي حقها 30,000. اكثر شخص يسوي tag لعائلته يفوز ويانا سمكة قوزي ام 30,000. Tag لعائلتك تفوز ويانا بهاي السمكة، مطعم ومسقوف ابو جنه، قوزي السمك. نفسه قبل شوي اللي بلاش. اسمع الاخوة، والفائز الاول اخويا يفوز معانا ب split طنين من ابو جنة. يستاهل ابو جنة. ليش انت احسن مني؟ اكثر شخص يصلي على النبي بالتعليقات يفوز ويانا 100 نفر ضيافه. الله حيو. احسن منك، ما احسن منك. انا احسن. يصير احسن منك. اكثر شخص أشوف. يصلي على النبي بالتعليقات يفوز كريم. ويانا 100 كريم. نفر، 100 بيدر نفر، مال كرم. 100. بيدر 100 نفر. 100 نفر ضيافه. لمن؟ اللي يصلي على النبي بالتعليقات. خوارج انت. بيدر مال كرم، بيدر مال كرم. يستاهلون. قبل شوي طعمتك بلاش على حسابي معي. يستاهلون. بلا منية. يستاهلون يستاهلون. عافيه ابو جنه. عافية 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 عافية. شباب، split ابو الطنين صاحب اكبر عدد تاكات. الاول. طنين. الاول اخويا. ركز. Split طنين. طنين، يربح طنين، من ابو طنين. جنة الغالي. ايوه، حمزاوي الغيمة الثقيلة. حبيبي. وصاحب عدد تاكات عائلته تربح يفوز ويانا بقوزي السمك ام 30. هاي قوزي السمك، قوزي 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 ما السمك. قبل شوي طعمت منو؟ عمر النقاش عليك الله، طيبه لولا. واكثر شخص يصلي على النبي بالتعليقات 100 نفر ضيافه، 100. مو 10، 100. طيبه لولا. الله وكيل فد هذا حتى يفيد. تعرف المنو ده؟ هذا العظم مالته يتفلش، حتى العظم ينقل. والله صحيح. مال بلاش. والله. مال بلاش. طيب. عافية، طيب طيب، مال عافية، بلاش. عافيه عافيه. حتى هي والتوصيل ب 30 تكفي اربع اشخاص. مع التوصيل؟ توصيل مجاني كافة احياء الموصل. مبادرة. شريف. صاحب اكبر عدد مشاركات وتاكات يربح split الطنين. واللي يصلي على محمد وال محمد بخيل، ما يصلي على النبي اللهم صل على محمد. فوز ويانا بنفر ضيافه، واللي يسوي tag لعائلته يربح ويانا قوزي سمك ام 30. همتكم 25 سمكه لاهل التاجات و100 نفر للي يصلون على محمد، وصاحب اعلى عدد تاجات ومشاركات واعاده نشر فوز ويانا split الطنين. اهم شيء الاول، اهم شيء الاول يفوز معانا ب split طنين. عافيه. وحراس عافية، أخويا. عافيه ابو جنه، عافيه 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 عافيه. انا ما ارتاح الا بشغله واحده. أيوة. بس يوم اللي اخلص منك. مستحيل.